الله اوقاتكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضراتكم. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 ابواب، طابق واحد، قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3.20 امتار. خارج هذا الموديل يكون MDF 5 ملم، الدواخل تكون معاكس خشب 3 ملم. نفس ما تشاهدون جودة الصبغ لهذا الموديل وطريقة العمل، قطعة جديدة، موديل جديد يختلف عن باقي الموديلات اللي اشتغلناها سابقا بهذا الشكل وبهذا الديكور. نتحول وياكم على التقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الباب الطرف الاول اللي بيه دوشمه يحتوي على رف، نظام فتح وشد الغرفة يكون قفيص، اضافه الى نرماده شريطيه على طول الباب. الداخل يكون بهذا التحشاء المعاكس الخشب، الخارج يكون بهذا التحشاء، الصبغ يكون درجه اولى. الابواب المتصلات يكون بورة علاقي، هنا كذلك بورة علاقة المتصلات.